اهلا بكم في فيديو جديد. دائما تقولوا لنا شوفوا لنا شويه بيوت ارخص، بيوت اسعارها مناسبه بوينزر. فاليوم راح نشوفكم بيت سعره كلش مناسب، وبنفس الوقت بيت كامل، يعني ما يحتاج لا رينوفيشن ولا يحتاج تجديد ولا يحتاج اي شيء. Three, four, 6 بروس افنيو، ونفس الوقت هو قريب على الريفر سايد، يعني مسافه شي مشي 3 دقائق توصلون للنهر للريفر سايد، ونفس الوقت همتين قريب على يونيفرسيتي اوف وينزر. فالموقع مالته جيد، انه قريب على كل الاشياء، يعني كل الامينيتيز يصيحوا لها. ونفس الوقت همتين قلنا البيت كلش رينوفيشن كامله 100%. هذا البيت اشتراه مستثمر عن طريقنا احنا همتين قبل كم شهر، وصرف عليه هوايه فلوس، سوى له تجديدات وجدد هوايه امور بالداخل وبالخارج همتين مال هذا البيت، فراح تشوفوه هسه. سيف، طبعا المميز بهذا الموقع انه اكثريه المستثمرين اللي يشترون بيوت حتى ياجروها يصير طلب كلش هوايه على هيك بيوت وهيك اماكن، لانه ايجارها يكون كلش ايجار سريع، وخاصه للطلاب او للناس اللي تحب تعيش قريبه بالداون تاون وما عندها سياره. طبعا هو اكو باركنج لوت، بس اللي ما عنده سياره هذا مكان بيرفكت، لانه هو اوريدي قريب على كل شيء. بالضبط. هوايه اكو عرب يخابرونا يقول يريد مكان قريب على المحلات العربيه، او مثلا مكان قريب على الكولج، قريب على المركز. هذا هو المكان قريب على هاي الاشياء كليتها. ونفس الوقت عندنا باركينج لي ورا، سنشوفكم اياه بنهايه الفيديو. باركينج يكفي، يعني هو جراج اكو داخلي، ونفس الوقت اكو مكان تبارك السياره بصف الجراج همتين. هذا المدخل مال البيت من هنا. خلينا نفوت ونشوفكم البيت من الداخل. طبعا اول ما تفوتون، هو البيت مثل ما قلنا مو بيت عملاق، بس بنفس الوقت 3 غرف نوم وصاله ومطبخ وحمام، فيعني يكفي عائله و5 نفرات وممكن حتى 6 اشخاص. فاول ما تفوت عندنا هنا هي الصاله، مساحتها جيده من عالم، تكون مثلا 5 اشخاص، تحط هنا يمكن تلفزيون، وهناك تحط الكوتش والمكونات مال القعده تصير مرتبه. ومثل ما تشوفون الديتيلز شويه اللي سووها بالرينوفيشن، هنا حطوا تايل حتى واحد اول ما يفوت يعني ما تخاف ان رجله مثلا نقعه او شيء ما راح يوسخ شو اسمه الفينشنج، الارضيات مال الخشب. فهذا شيء كلش مرتب. البيت كليته مصبوغ، الاضاءه كليتها جديده، الارضيات كليتها جديده، يعني كل هاي الامور اوريدي مشتغلين عليها، ما يحتاج لها اي تبديل. هنا عندنا الغرفه الاولى، مثل ما تشوفون هاي الغرفه هي اكبر غرفه موجوده بالبيت، مساحتها كلش حلوه همتين من ناحيه بالنسبه يعني لحجم البيت اوفرال، مساحتها جيده، ارضيات همتين جديده. هذا المكان اذا تسالون شنو هو، خلينا نشوف لكم اياه على السريع. هذا هنا يصير الفرنس، يصير هنا الفرنس، واللي هو الجهاز اللي سيف افتح خلينا نطلع شويه بالكاميرا. الجهاز اللي طلع التدفئه. طبعا هذا الجهاز جديد همتين، مبدل، عمره سنه سنتين هيك شيء، فهذا الموضوع مهم انه واحد ينتبه عليه. وهذا الشيء اوريدي ما يحتاج له اي شغل تبديل. سيف طبعا حبيته بهاي الفكره انهم مسيفه مكان كلش هوايه للبيت على الطابق هذا، بما انه البيت هو طابق واحد، فاذا حطيت الفرنس راح ياخذ هوايه مساحه من البيت، فحلو انه حاطينها هم جوا القاع هيك مسيبه هوايه مكان. بالضبط. يعني مرات البيوت بهذا الحجم نشوف هنا تكون بس غرفتين، وغرفه ثالثه تكون للميكانكس، مثل ما قال صار يحطون مثلا الفرنس بيها، يحطون كل هالاشياء. فهذا البيت استغلوا المساحه، حطوها جوا القاع هذا المكان، فصار عندنا غرفه ثالثه مساحتها همتين جيده. هذا البيت هو اصلا ما بي بيسمنت، البيسمنت يسموه كراول سبيس، يعني بس مكان كم شيء حوالي متر ارتفاعه، فاذا واحد تصليحات او شيء ممكن يطب جوا البيت ويصلحها. هاي الغرفه بها شباكين، واحد هنا وواحد هنا، وحتى الكلوزت همتين كلش كبيره، وعندنا هنا باب. هذا الباب طبعا ميرور، سلايدنج ميرور، هذا همتين ضايفين جديد، وكلش عجبني يعني شفت تغيير من طبيت بالغرفه، انه كان اصلا يمكن ماكو باب من اشتراها اول مره. سيف حتى عجبتني اللون الفلورينج كلش حلو، حبيته، والماتيريال مالته همتين كلش حلو، حتى من تمشي يعني تحس بيه انه فد شيء كلش رزن وما يطلع اي صوت وكلش ناعم، يعني بروفيشنال اللي مسوي الرينوفيشن كله بالبيت كله، ما عايف ثغره. مرات تشوف اكو بيوت تطب الرينوفيشن مالتها تحسه مثل ما نقول احنا شله وعبر، لانه هوايه اكو ثغرات عايف، واكو هوايه شغلات ما مسويها ناقصه، بس هنا كل شيء كامل مكمل 100%. بالضبط، لانه التيم اللي اشتغلوا بهذا البيت يعني يشتغلون بشرف، انه اكو ناس خاصه بالرينوفيشن انه يقول لك خلاص انا بس اخذ فلوسي واحط الهوسه كليتها واغطيها للخراب واطلع. بس الشخص التيم اللي يشتغلوا بهذا البيت نعرفهم شخصيا، وشغل يسووه يعني ابداع صراحه، ويشتغلون بشرف، يعني
اشياء انت حتى ممكن واحد ما تقولهم عليها هم يسووها وينتبهون عليها. وتقدر همتين تتواصلون وياهم. سيف راح يحط لكم اساميهم اسم الشركه على الشاشه. ريان سكاي رينوفيشن، راح نخلي ارقامها تكون همتين على الشاشه، موجودين هم بوينزر، تقدرون تتواصلون وياهم ويعطيكم فري استيميت. يعني مثلا اذا ممكن واحد عنده بيت مثلا يحتاج يسوي رينوفيشن او شيء، اتصلوا بيهم ممكن حتى قبل ما تشترون البيت. يعني خلينا نقول لقيتوا بيت عن طريقنا او عن طريق ناس ثانيين، يتصلون بالبيت تيم هم ويسوي لكم فري استيميشن، يعني انه يروح يطلع وياك وللبيت ما تدفع له ولا دولار، يقيم لك الرينوفيشن، يقيم لك البيت شلون مثلا حالته الوضع ايش قد يحتاج له حتى يصير بمستوى ثاني، وهذا كله يصير ببلاش. يعني خلينا نرجع هسه للبيت، هاي الغرفه الثانيه وهاي الغرفه الثالثه. خلينا نبدي بالغرفه الثانيه، هاي هي اصغر غرفه بالبيت، فيعني انا اشوفها بشخص واحد او ممكن اذا واحد طفل، يعني اذا عائله وبيها طفل تكون هي هاي غرفه للطفل او حتى طفلين يعني تكون بهاي الغرفه. وصار هاي الغرفه همتين بيها كلوزت، يعني همتين بيها شباك، بيها شباك اكيد، وبيها همتين سلايدنج ميرور دور هنا. فهذا شيء حلو انه كل غرف بيها كلوزت حتى واحد هدومها تكون كليتها مرتبه. وعندنا هسه نفوت هنا للغرفه الثالثه. هاي الغرفه همتين مساحتها كبيره، مساحتها شويه اصغر او مثل الغرفه الاولى اللي شفناها، مساحتها كلش زينه. هنا عندنا همتين من مساحه انه واحد يقدر يحط البيت. وهاي الغرفه ما بيها كلوزت مسويها يعني باب وتفتح وهاي، بس ممكن واحد يضيف هنا كلوزت اذا يحب بالمستقبل يسوي كاستم. يعني اكو شركات يسوون، نعرفهم همتين اذا واحد يحب يتواصل وياهم، شركات يسوون لك كاستم، يبنوا لك بناء كامل كنتور ظاهري، او ممكن يحط له باب اذا تريد يعني، فيصير بناء مرتب كلش يعني ما يكلف هواي شيء 100 700 دولار. اكو اوبشن ثاني انه بس تشتري كنتور وتحطه، او ممكن تشتري كنتور كلوزت جاهزه همتين من برا. سيف طبعا انا كلش يعجبني اشوف الفيديوهات القبل والبعد، فخلينا نضيف لهم اياه همتين بالفيديو هذا، خلينا يشوفون البيت هذا شلون كان قبل، صور مالته وشلون صار بعد، اللي هو حاليا هم اوريدي يشوفون بعد، بس شوفهم القبل همتين. يلا خلينا هسه نروح الفيديو قصير نشوفكم شلون كان هذا البيت قبل الرينوفيشن، وراح نرجع لكم نشوفكم الحمام والمطبخ. وهسه بعد ما شفتوا البيت شلون كان قبل وشلون صار بعد، خلينا نروح اخير جزء نشوفه من البيت اللي هو المطبخ ومكان لميز الطعام. طبعا المطبخ همتين نفس الشيء، اكيد شفتوه قبل شلون كان وشوفوا هسه شلون صار. هاي كليتها براند نيو موجوده، حتى الثلاجه براند نيو. الطباخ واحد يقدر، هو شويه قديم، واحد يقدر يشتري او يستخدمه كما هو حاليا يشتغل ما بأي مشكله، بس اذا حبيتوا مثلا انه واحد يجيب فد شيء مودرن اكثر من هيك اكيد تقدرون تسووه، هذا شيء اوبشنال. طبعا عندنا هوايه كابنتس هنا، اي ثينك سيف السايز هنا يعني كلش زين وكافي مثلا العائله من 5 نفرات، او واحد مثلا اذا حب يضيف كابنت واحد يقدر يضيفها هناك، هم تعتبر اضافه حتى تكبر المطبخ وتضيف بعد جرارات او مثلا كوميدي، اتس اب تو يو. بس اوفرال اشوفه اني هو مساحته كلش زينه وكافيه وكلش حلو ومرتب. بالضبط المكان هو زين لعائله من 5 نفرات، ونفس الوقت نسين انه اكو مساحه خلوها، يعني اذا واحد يريد يحط ميز طعام بالنص فهمتين كافي، فانه يصير يعني بالضبط مساحه هنا كلش كبيره، واحد يحط ميز طعام وكراسي وستيل انه الحركه تبقى كلش، عندك مساحه كلش كبيره واحد يقدر يتحرك بها براحته. عندنا من هاي الصفحة هو الحمام. طبعا الحمام 100% البيت كله هم مجدد، الحمام مجدد، الحمام كلش حلو. حبيت التناسق مالته مال الالوان ويا القاع ويا الكاونتر توب. هاي اللي هنا الفانيتي لونها نفس لون القاع، وبالاضافه الى انه الحياطين هنا لونها تايل همتين نفس لون القاع، فحبيت الماتشنج مالتهم مال الكولرز، فشي كلش حلو. وسيف اذا شفت همتين هذا التايل نفسه نستخدميه بالدخله مال الباب، وهنا اول ما تطب للبيت ومن تطلع نفس التايل نستخدميه.
الحمام هذا طبعا شاور تويلت وفانيتي، وعندكم هذا الشيء اكيد السلوب مالته. اهم شيء دائما اشوفه بالشاور السلوب مال مي، انه من ينزل ما يظل واقف في مكان واحد، اهم شيء يكون سلوبت انه ينزل المي ويروح للمجاري. بالضبط، هو هذا البيس اللي مستعملين البلاستيك، فطبعا عاده هذا يكون هو احسن حتى من السيراميك اللي يحطونه. من يحطون سيراميك يمكن يسوي سيبينج يعني يعبر مي للداخل، فهذا صحيح. مستحيل يعبر مي للداخل وهو اوريدي السلوب مالته تكون بيرفكت يعني. بالضبط. فمثل ما قلنا هذا كله يدل على الشغل انه كان كلش مرتب هذا البيت. طبعا صراحه الحمام يعني ممكن بالصور ما يعطي حقه، بس انا اشوفه كلش مرتب. اشوف الكاميرا ما تبين المساحه كلش، فواحد اللي يشوفه بالحقيقه يلا انه يكتشف المساحه. هنا عندنا مثل خزانه خلينا نقول للحمام، خليه هنا هيك ثلاثه اللي يحب يستخدمها وعنده اشياء يحطها. وصلنا اخير جزء اللي هو اللاندري، غرفه الغسالات. عندنا هنا الغساله والنشافه. وهذا هو اعتقد سيف ريلاينس، هذا الجيزر الهوت ووتر تانك، الجيزر مال المي الحار هنا محطوط، وهم اذا تشوفوا ما مأثر على المساحه مال البيت، محطين بخوش مكان اللي هو الغرفه مال اللاندري. هسه خلينا نطلع نشوفكم الحديقه، لانه قلنا بدايه الفيديو انه الحديقه بها باركينج، فخلي يشوفكم المساحه. صار قبل ما نكمل الفيديو بس اقول لهم انه اي شخص مثلا ممكن شخص اذا هو مستثمر او عائله مثلا تريد تعيش بهذا البيت، عائله ميزانيتها قليله، فهذا البيت ممكن يكون كلش مناسب لهم. واذا شخص مستثمر يجي ياجر هذا البيت فهمتين ما راح يواجه اي مشكله انه ياجره ويجيب ناس زينه. بس الشغله الثانيه همتين، اذا شخص مستثمر ويحب انه هو يسوي هذا الشيء اللي نسويه احنا حاليا للمستثمرين اللي يشتغلوا وياهم، اللي مثلا نشتري بيت مثل هذا وترجع يعني مثل ما شفتوا شلون كان وشلون صار، وهسه ان شاء الله همتين ينباع بسعر جيد والمستثمر اللي اشتراه يربح به. يعني هيش بيت ممكن واحد يطلع في حوالي مثلا بكل فلوب يسويها شيء 30 40 الف دولار حسب سعر البيت. طبعا هاي البيت اسعارها مو كلش كبيره، فلذلك ما راح يسوون بها ال 100 الف وال 200 الف يعني. بس اذا انت حسب حساب اذا 30 الف او 40 الف سويتيها 4 مرات بالسنه، يعني هاي 90 او 120 الف دولار على سنه واحده. اكيد. هذا هو الطريقه اللي واحد فعليا تصعد فلوسه، ومرات تجي ضربات ممكن يسوي بها واحد. بنفس الوقت هماتين اشوف انه واحد لازم يدرس هذا الموضوع، يعني انه يحسب المصاريف ايش قد، لانه عاده مثل ما قلت انه مرات ما تنجح وياك 100%، بس اذا اخذت البيت بسعر زين جددته وصرفت عليه. هسه هذا البيت صارفين عليه كلش هوايه رينوفيشن بيرفكت. حتى اذا شفتوا البورتش هاي اللي قدام الدخله مال البيت هاي هماتين مجدديها، الخشب مالتها كان كلش تعبان فهم صارفين عليه. بس واحد من يصرف بعدين من يجي يبيعه انه يكون يسوى ويطلع بالمبلغ اللي هو يريده. بالضبط، هو لازم واحد يحسب حسابه، ومن يشتري بيت هماتين يعني يعرف انه يشتريه بالسعر المناسب ويختار البيت الصح يعني. وهي هاي شغله الريل استيت ايجنت اللي قاعد تشتغل وياه، المفروض يساعدك انه اختيارك البيت الصحيح. سيف ما اعرف اذا عندنا مفتاح لهذا الباب حاليا او لا، بس هذا الباب هو هنا الجراج مال السياره، تقدر تفوت سيارتك لانه اكو مثل الالي يسموه اللي هو ممر ورا البيت، تطب براحتك وتقدر تبرك السياره يا اما بهذا الجراج او بالدرايف واي الخلفي هذا. طبعا هواي ناس تقول لك انا ما احب اعرف سيارتي برا، تقدر مثلا هذا السياج هنا تشيله وترجع السياره اللي ورا شويه، هاي القاع واحد يعدلها او يصبها، واذا صبها فشي يكون بعد احسن، الصبها ويصير كلية درايف ويقوم حتى يكفي سيارتين. والهذا السياج يصير بنهايه الممر هذا، فيقوم يطب السياره ويسد الباب وراك. فهذا الشيء هم حاليا هذا الجراج ممكن واحد يبدي يستعمله. احنا حاليا انه المستثمر اللي اشتراه سوى مجرد رينوفيشن وقرر يعني هو هدفه انه يشتري رينوفيشن ويبيع البيت، فما فتح الجراج ولا سوى شيء حتى انه يدخل سيارته او شيء. بس الشخص اللي ناوي يسكن هنا ممكن يفتح الجراج ويخلي انه سيارته تدخل بالجراج. بالضبط. طبعا هاي الواجهه مال البيت الخلفيه، وفي شفتوا الاماميه. اذا عندكم اي سؤال او اي استفسار بخصوص هذا البيت او اي بيت ثاني او اي عقار تريدون تشوفوه او تستفسرون اي سؤال عن العقارات، تقدرون تتواصلون ويانا، ارقامنا دائما حتكون على الشاشه. واذا عندكم اي سؤال او تريدون تشوفون قد سعر البيت قبل ما نسد الفيديو، سعر البيت حيكون معروض ب 250 الف دولار كندي. اللي عنده اي استفسار او يريد يشوف البيت تواصلوا ويانا، واذا تحبون تشوفون فيديوهات نفس هاي شوفوا هذا الفيديو الثاني، ومع السلامه نشوفكم الفيديو الجاي.